السلام عليكم. بالله لو عندي فيديو راني ريته وجع لي قلبي، فهمت؟ والفيديو هذا باش نعلق عليه parce que اللي شاف منكر لازم معناتها يغير المنكر. بالله شوفوا الفيديو هذا ومن بعد الفيديو كي تتفرجوا عندي كلام باش نقوله. الكل الكل بعد يدك ونشوف هاكم نشوف، هاكم حاضرين، هاكم حاضرين، هاكم حاضرين، هاكم مش ناقصين. Bist du scheiße? Bist du يطلع كلم فيك يا ولد، كلم فيك يا ولد، اطلع خير، اطلع. صوتك فين تنفضوا؟ Salaud. C'est un salaud. العباد اللي كيفك خلوا تونس retard. العباد اللي كيفك خلوا تونس retard. تخسر الشيء، تخسر الشيء. سيبني على هكا، سيبوني انتم فيه. يخسر يخسر، كان في كريس ماركس، كان في كريس ماركس. احترم روحك خيرك، ها اطلع خير، يطلع، ما تعرفش يطلع. سيب خليك سيب. عليه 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 عليه. رجعنا من الفيديو، حبيت نوصل message لك الثعلوبة هذيك اللي تسكن في برلين، اللي تسكن في تورمنشتراسة، واللي كانت عندها appartement في امستردام وكانت تجيب السلعة في صرمها. OK، هي تعرف وانا نعرف، الزوز نعرفه، فهمت؟ ما احترم روحك احسن لك. هذاك راجل زوالي على روحه مسكين يعلم به غير ربي، وكان دخل يدك في جيبه تتخرج دينار عنده ولا 2000 فرنك، وانت تعمل له l'ambassade وقنصليه وتفيبري على روحك. هنا تنسيت في الحبس تاع موبيد، نسيت نزيد نذكرك اكثر. يحشم على روحك والله. تهبطوا لتونس كيفاش تعيشوا في l'Europe؟ كانك مراة وتسمع فيا احكي لهم انت شنية تخدم، منين جاك هذاك الكل، ولا خليني نقول لهم انا توا تكلمني بالتليفون، توا تكلمني بالتليفون خير ما نعمل فيديو ونقول لهم انت فاش قاعدة تعمل. OK، وهم كلهم يستناو، هاو قداش من 5000 ولا 10000 هم يسمعوا فيه. اقسم بالله العظيم كان ما تكلمنيش وتعمل فيديو وتهبط وتقول لهم سامحني وتعتذر للراجل هذاك، اقسم بالله نوري ال fiche نتاعك ونحل لك ال dossier نتاعك. OK، يرحم والديكم وسامحوني على الكلام الخايب اللي قلت.